اللهم صل على محمد وآل محمد. يا محمد احتجم وامر امتك بالحجامه، انها شفاء من كل داء. ابو حسن، شلون وضعيتك؟ شوف اللزوجه، هذا الدم عندك هسه اسود. منجلط خويا، جزاك الله خير الجزاء المحسنين. والشفاء العاجل بحق محمد وآل محمد. دفع عنكم بلاء الدنيا وبلاء الاخرة وشافاك من جميع الامراض. الله يحفظك ابو حسن. ويا اختناق صار كلش. ان شاء الله. هسه هذا الدم اذا بلغ الدم بالفرد قتله. هاي روايات الدم اذا يبلغ الدم نسبه السجاير وهاي نارجيله وهذا الجو مالنا والاكل يا اكل صحي يصعد الدم، اللزوجه مال الدم. زين، القلب ماطور، الماطور شلون راح يضخ بالاورده؟ هذه الاورده ارفع من راس الابره، شلون راح يضخ بها؟ يرجع backfire، يصير جلطات، يصير اوجاع، يصير كل شيء. شكو امراض هي بالدم ترى، خلي ببالك. فما امرنا النبي من عرج السماوات السبع: يا محمد احتجم وامر امتك بالحجامه فانها شفاء من كل داء، الا السام، الا الموت. بعد اذا الموت شو نسوي لك بعد؟ اي يعني شفاء من كل داء.